أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الهمزة مكية بسم الله الرحمن الرحيم نار الله ठीक है نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع ठीक है تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة ओके في عمد ممددة इधर बस मिस्टेक ना हो التي ठीक है تطلع على الأفئدة إدة ठीक है أفئدة